النجاح إن شاء الله تحقق. مشاهدينا، بما إن حلقة اليوم مع الشباب، طاقة الشباب نماذج شابة في كل دولنا العربية. يمكن نتحدث نحن اليوم عن دولنا الأربعة اللي جمهورها بيتابعنا ومعانا كمان موجود وبيشاهد هذه النماذج. النموذج القادم من الأردن نور خريس، وحنتعرف على هذا النموذج ونرحب بكم أينما كنتم تتابعون بيت للكل. أهلا بكل طاقة الشباب في لقاء الليل. مشاهدينا، أهلا بكم من جديد في هذه الحلقة الممتعة والمهمة من برنامج بيت للكل. حقيقة مسرورين لأن قدمنا لكم نماذج للشباب المبدع من رانيا غباشي وإلى عمر يوسف، واليوم مستمرين بنماذج جميلة جدا. والآن ضيفنا هو نور خريس. قصة نور واحدة من القصص العربية التي عنوانها النجاح، المثابرة، إثبات الذات، صناعة الذات. نور خريس شاب أردني حاصل على شهادة البكالوريوس في الهندسة الزراعية بتخصص وقاية النبات. كل هاي الدراسات وكل هذا التعب إلا أنه لحق شغفه ولحق يعني هذا الاستمتاع اللي ممكن يجي من خلال شغفه بالتقنيات وشغفه بالأجهزة الخلوية وصنع ألعاب للأجهزة الخلوية، وهذا خلى اسمه من الأسماء الكبار على مستوى العالم في هذا المجال. أهلا وسهلا فيك. أهلا فيك، شكرا لكم على المقدمة. وكمان حابين نعرف كيف قدرت من خلال هذا المجال تمكن اسمك بهاي الطريقة المميزة وتصنع فرق. وانت حكيت قبل الفاصل، احنا كنا نحكي عن عازف العود، لكن أنا عجبتني هو بحكي الشغف. نعم. كل إشي له علاقة بالشغف. نعم. مهم جدا انه انا معتز بدراستي كمهندس زراعي، وكنت احب الحشرات، فانا دائما يعني بربط اسمي بالانتمولوجيست، بعالمين الحشرات، لاني كان عندي شغف بهذا الحكي. ولكن من انا صغير وكان جيل اهلي مختلف عن الاجيال اللي احنا هلا موجودين، نعرف اولادنا وين نوجههم خاصه في التكنولوجيا. كنت بحب العب جيمز كثير، فكانت الالعاب جزء من حياتي اليوميه. ماسك هالجيمز، كان زمان في شيء اسمه جيم اند واتش العب فيه، ومحظوظ كنت انه والدي ووالدتي ما كان عندهم مشكله، كانوا يعتقدوا انه هذا جزء من التعليم اللي عم نتعلمه. وكنت احب الكمبيوترات، ومن الشغلات المهمه بتذكرها بحياتي انه كنت اخرب كثير. فكان دائما والدي يجي يحكي لنا مش مشكله تخرب، بس بتعرف شو المره الجاي اللي عملته وخرب الجهاز ما تعيده، تستفاد من الخطأ. نستفيد من الخطأ. وهذا خلاني أتوجه أكثر وأكثر بمجال الحب للتكنولوجي والجادجتس، بس ما كنت شايف حالي في مجال التكنولوجيا. فدخلت زراعة ودرست وقاية نبات.
جميل. نور، ايش نقاط القوه اللي اعتمدت عليها بمشروعك؟ وتحدثت عن الجيمنج، انك بتحب كنت كثير تلعب بالالعاب الالكترونيه الموجوده، شخصيات سوبر ماريو كان بفتره من الفترات ولليوم موجود. فتحدثنا عن نقاط القوه، وهي الشخصيات كيف ساعدتك بنجاح مشروعك؟ لما طلعت فكرة مشروعي كان مبكر جدا. كنت عايش في مصر وبشتغل في مصر، ورجعت على الأردن زيارة وقلت لأخوي حابب أعمل شيء أطلع فيه مهاراتي ومش لاقي الطريق أشتغل عليه. قال لي يوم من الأيام بيجي يعني الوقت تبني فيه مشروعك. سافرت وعشت بفرنسا، وكنت مصر إنه لازم أعمل اللي ببراسي، أسس مشروعي. وما كنت شايف الجيمز ك يعني طريق لإلي. كنت جالس في جلسة ولقيت حدا بيشرح أرقام بأحد المزودين الخدمة الكبار بفرنسا، وبيحكي إنه صناعة الألعاب الإلكترونية بالسنوات القادمة حتنمو بهذا النمو. قلت ألعاب، أنا تكنولوجيا، أنا لازم أكون جزء منها. فكان في تشجيع كتير في أوروبا بهذاك الوقت للتكنولوجيا، بس كان عندي إحساسي الداخلي إنه معادلتي عشان تنجح لازم أرجع على الأردن أعمل فريق العمل تاعي. ما حقدر أحكي بهالشغف وبهالعشق تاعي للي بدي أعمله مع شخص ما عاشرته كفاية. فتوجهت، رجعت على الأردن وأسست الشركة. فمصدر قوتي هو الناس اللي حوالي، اللي فهمانيني، الناس اللي بيفهموا كيف غضبي، إمتى لما أغضب، لما أفرح بيفرحوا معي. وطبعا اليوم كبر الفريق وصار عندنا ناس من جنسيات مختلفة، بس هاي مصدر قوتي الناس. طب أنا مبسوطة جدا من كلامك اللي هي مصدر قوتك الناس، ورجعت تحقق حلمك مشروعك على أرض بلدك. إيه اللي عملته وأنت في الأردن؟ إزاي اتحديتوا كل ده؟ كمية التمكين والنجاح اللي أخذتوه في الأردن؟ بصراحة بالأردن المعادلة بمجال التكنولوجيا محظوظين إحنا. الله يطول عمره سيدنا جلالة الملك من أول بداية تسلمه يعني بعد والده الله يرحمه، كانت التكنولوجيا شيء رئيسي موجود في الأردن وللشباب. فجامعاتها متقدمة وعم تشتغل على نفسها وبتطلع خريجين جديدة. طبعا مش كل شيء سهل. لما بلشنا إحنا بال2003 كانت نكتة تحكي لحد إنه أنا بشتغل على صناعة ألعاب للموبايل ومن الوطن العربي. ولكن ثقافتي ومعرفتي بالوطن العربي، أنا اشتغلت بدول عربية كثيرة وكنت بتنقل، وصناعة الألعاب بتعتمد على القصة، وإحنا بلاد القصص طبعا والروايات. فكان عندي ما في أدنى شك إنه حنقدر نطلع شيء. اليوم بالأرقام عم نحكي عن صناعة بال2020 عملت 175 مليار دولار. طيب مش حرام شبابنا بالوطن العربي وإحنا بالأردن ومصر ما يكون لهم نصيب من هاي؟ أكيد. واليوم بنحكي على الشباب المصريين، وأنا خبرتي معهم. بتتكلم على السوق استهلاكي؟ لا، لهذه إنتاجي. الألعاب في مصر كبير جدا. مش استهلاكي، إنتاجي، حتى إنتاجي. يعني اليوم إذا أنا تفرجت، إذا بتسمحوا لي أحكي لكم كيف عم بتفرج على الوطن العربي. أنا عم بتفرج على العراق، مستخدم كتير كبير، وموسيقى وفن من سنين. مصر شباب تقنيين، وقد ما بدي بعين من مصر بقدر أعين، وفي شباب وجامعات بتخرج. الأردن في توجه واضح حكومي مفتوح، دعم عم ناخده. إذا جمعنا هاي المعادلة مع بعض، 174 مليار لازم يكون لنا حصة الأكبر منها. طيب سيد نور، يعني أريد أستثمر الجانب الأكاديمي المتعلق بوقاية النبات في مجال التكنولوجيا. أنت تعرف أكثر مني أنه الأسمدة مفيدة للنبات، لكن طبعاً بنسب محددة تزيد أو تنقص تقتل النبات. بعض المجتمعات تنظر إلى التكنولوجيا بنفس النظرة، خصوصاً الألعاب، أنه هذه الألعاب ليست مجرد تسلية، وأن هناك رسائل تقدمها الشركات المنتجة للألعاب. صح. والنظرية المؤامرة تشتغل، وكثير من الأمور الأخرى. يعني نور، كيف تعاملت مع هذا الموضوع في مجال الألعاب وأنت مهمتك الأساسية هي الوقاية؟ صح، مزبوط. هلا الحلو بالزراعة، إذا كنت مهندس أو فلاح، تعرف أنك تزرع الغرسة بالأرض، وشجرة الزيتون هي أعظم شجرة تنتج، تاخذش محصول منها السنة اللي بعديها، تستنى سنين وبترعاها
وبعدين بيطلع منه احسن نوع زيت وباسعار كبيره. وهذا نفس الشيء لازم الواحد يتفرج لما يبدا اي شغف له او اي مهنه له. اليوم كان وما زال في حروب مش بس في الوطن العربي، بكل العالم ضد الالعاب الالكترونيه، وانه اولادنا عم بيلتهوا بالتكنولوجيا ومش عم نتحكم فيهم. بالظرف اللي عايشينه الحالي ومع وجود اولادنا في بيوتهم علشان يشتغلوا على مدارسهم، وضوح التكنولوجيا صار اوضح، واهميته عشان اوصل المعلومه من خلال الالعاب التفاعليه، لانه الالعاب تفاعليه، صار اوضح واحسن. هل هي مضره؟ كل شيء ضار. اذا انا كأب او كأم او كبالغ، يعني كنا بنحكي بيلعب ببجي ابنها وعم بيلعب كثير، لو بالشكل العام لا ما تخليه، لا خليه يلعب، لانه بيزيد مهارات الايد تاعته، الاستيعاب تاعه. ولكن وظيفتها كأم او وظيفتي كأب اجي احكي له بكفي 3 ساعات، حيزعل وكذا. وظيفتي كبالغ اديره بهذا الحكي. طيب نشوف انه هي عوضت عن العزله اللي سببها كورونا طبعا بالنسبه للمجتمع، انه اصبحت البيوت منعزله. يعني الالعاب عوضت هذا الشيء. زادت مبيعات، او مش زادت تحميلات اللي صارت خلال كورونا اضعاف. يعني صناعه الالعاب الالكترونيه، وما بنحكي على اجهزه المحمول، البي سي والكونسول اللي هي زي اجهزه الفيديو جيمنج الكبيره، ما كانت بالماينس، كانت بالسلبي النمو تاعها قبل كورونا. اليوم بالايجابي، لانه الناس بدها تلعب، تحكي مع بعض، يعملوا انجيجمنت، يتفاعلوا مع بعض، لانه حرمتنا الازمه الغصه اللي احنا غصينها هلا. على جمله انت حكيتها، انه لما انت بلشت مشروعك بلشت بالبيئه، بناس شعرت فيك، صح، فهمت عليك، عارفه شو مشاكلك، عارفه امتى بتغضب، امتى بتحزن، شو البيئه المحيطه فيك. لكن انت حكيت جمله مهمه، انا اعمل محليا لكني افكر دوما بالعالميه. قديش اليوم بنقدر نوائم؟ وليش احنا لسه بعاد، او بنقدر لسه نقدم لخطوات اكبر نحو العالميه؟ قادرين طبعا، قادرين بشبابنا، بس بدنا عامل الرئيسي بهالعالميه هي الثقه. اذا تسلحنا بالثقه لانفسنا والناس اللي حوالينا بنوصل عالميا. محليا، لانه اليوم اذا ما بتنجحي باي منتج محلي ما بتقدري تاخذيه للعالميه، لانه بالاردني بنقول جماعتك هم اللي حيطلعوك، هدول سندك، بدهم هم يخلوك تنجح. فعالميا احنا وصلنا الحمد لله للعالميه. اشتغلت بكوادر شباب عرب واردنيين، اشتغلنا منتجات للاعب الباسكتبول شاكيل اونيل ومحمد علي كلاي الله يرحمه. فقادرين نوصل، قادرين. وعندنا خارج الالعاب كمان امثله كثيره، وحنشوف كمان بالسنوات القادمه. جدا مهم نعرف انه الشعب العربي اللي بنسميه الميدل ايست ونورث افريكا، المينا ريجن، اكبر منطقه في العالم نمو في مجال الالعاب الالكترونيه في العالم. فالكل عينه علينا. طيب انا وهي رساله من خلالكم للشباب العربي، ليش اخلي الشركات الاجنبيه برا تستفيد من هالنمو؟ صح، خلينا نشتغل مع بعض وننتج العاب، ناخذ حصه نستهلكها احنا بالضبط، وناخذ حصه. احنا ادرى اهل مكه ادرى بشعاب، بالضبط، احنا ادرى بشعاب مكه، فخلينا ننتج العاب خاصه فينا. نعم. اليوم بنشوف في بعض سياسات التهميش في بعض البلدان على المرأة. وين دور السيدات بصناعة الألعاب؟ المرأة أخذت مكانها في صناعة الألعاب غصب عنا كرجال اليوم. نعم. يعني بالغصب. ليه؟ عم بتفرج اليوم الصبح على دراسة، أكثر من 65% عالميا مستخدمين الألعاب الإلكترونية هم من السيدات أو من البنات. طب أنا كمصنع ألعاب اليوم لو بدي أكون أنجح بال65%، أنا لازم أجيب بفريق العمل عندي بنات. صح. ما بقدر أعتمد على الشباب يصنعوا للصبايا ألعاب. صح. فاليوم بالنسبة لي أنا بآمن فيهم 100%. عندي قيادة الشركة عندي معظمها من البنات بال3 سنوات الماضية، وعم نحسب، أنا بحب الأرقام، وعم نحسب طب تأثير البنات إيش على إيرادات الشركة. فزادت إيرادات الشركة، زاد منتجنا من الجودة. واليوم لازم، وهذا واجب علينا
ومش بحكي بس اخلاقي، لا واجب علينا عشان نزيد من اقتصاديات بلادنا ونطور حالنا هيك نخلي البنات اكثر مشاركه معنا في اعمالنا 100%. دي اكيد. احنا سوق كبير، سوق عربي كبير، مش بس سوق عربي، سوق عربي كمان كلنا بنحاول نقف وننمو بعيدا عن تطرف وارهاب. كلنا نعلم كويس قوي انه سوق الالعاب ممكن جدا تدخل ليك شركات عن طريقه، وبنسمع عن العاب فيها ضرر وتخلي الطفل يتوحد وتخلي الناس تكتئب، وفيها عنف وفيها ضرب وفيها نوع من انواع الارهاب. فاعتقد في وجودنا في برنامجنا العربي بنتكلم على الالعاب، هي امن قومي للوطن العربي. طبعاً. انها تكون عربيه في طبعاً. الفكر وفي التصنيع في البرمجه يعني كمان 100%. وجميل جدا كيف نظرتي لها، لانه انا عندي لعبه اليوم اسمها الدومينو. لعبه مشهوره جدا في العراق وفي مصر وفي الخليج العربي. اليوم فيها غرف بيلعبوا مع بعض، لما بتشوف فيهم كيف بتجتمعوا هدول الشباب العرب مع بعض، هذا مثال جيد للتواصل من خلال الالعاب، ومثال جيد انه هي صناعه عربيه، ان نجتمع كشباب ونصنع لعبه لإلنا. اما التطرف والناس بتستغله كمان، صانعي الالعاب يعني مش دائما بيعرف شو مين المستخدم وايش بده يستخدمه اللعبه، ولكن في حرص عندنا كبير وفي قوانين تلزمنا. صحيح. رساله مش فقط اردنيه، وهاي عندنا احنا طبعا بالاردن دائما نفرج حالنا احنا جزء من الوطن العربي. واليوم عملي مع الشباب المصريين وعندي مستخدمين، يعني انا بحكي معك هلا وعندي 300,000 عراقي بيلعب اللعبه تاعتي حاليا. فتخيل هذا الشعور المسؤوليه. هذه الالعاب بتكون رديفه للتنشئه والتربيه، مساعد، عامل مساعد. طبعا نور خريس اليوم نشكرك، اشكركم يعني جزيلا. اليوم الحلقه عباره عن سلسله او عقد من اللؤلؤ. لؤلؤ شبابي جميل جدا، يعني انت اتممت العقد باستداره جميله جدا وختمته باقفال العقد على عنق جيد فتاه عربيه تعشق الابداع العربي. اشكرك على وجودك معنا في هذه الحلقه. شكرا لك. بس عارف يا احمد كان لازم يجيب لنا لعبه نلعبها معاه سوا هنا مع المشاهدين في حلقات قادمه ان شاء الله. يعني بالفعل حلقه اليوم حلقه جميله جدا. انا دائما عندي ايمان مطلق بالشباب، انه الشباب قادر على الانجاز والرياده. أكيد يا كاثي، وبجوز اليوم يعني حوارنا مع ضيوفنا المميزين وكمان كلمات زملائي الجميلة تؤكد من بيت للكل على أنه لا يمكن قهر روح أي إنسان لديه من الإصرار ما يكفي لمتابعة شغفه، ولديه من الحلم ما يكفي لتحقيق كل ما أمكن فعله ليكون اليوم ما يريد. أنتم النور الذي نراه في نهاية كل نفق في دولنا العربية. وأيضا من بيت للكل تحية لشبابنا العربي ذخرنا الذي نأمل على الدوام أن يبقى نجما ساطعا في سماء كل الدول العربية نفخر ونرفع رأسنا فيه. من بيت للكل هذه تحياتنا، دمتم بخير.